عليكم. كيف ديالي؟ كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جبتكم فيديو جديد، فلوج جديد. قبل ما تكملوا هذا الفيديو هاودوا عملوا جيم او كومونتير باش يوصلكم اي جديد ان شاء الله. المهم ان شاء الله اليوم انا جيت نبارطاج معكم واحد النهار غزال، ومنا غادي نبدل شويش ديال اللوكليلي وغادي نشارك معكم. ما نتوماش كتشوفوا شعري مزيت بزاف حيت مولات اللي غادي تعمل لي مش قالت لي اوبليجي خصو يكون شعرك مزيت، فلهذا عليها ما دوزتشي. واصلا الزيت الشعر راه مزيان بزاف، ما كيضررش الشعر. بالنسبه انا عيت كنصبغو، بالنسبه الحمد لله باقي لي مزيان، ما يعني ما تسحرق ولا حاجه. دائما خليو شعركم يتزيت بزاف بزاف بزاف، باش ديك الزيت ديالو راه فيه واحد الفائده بزاف بزاف بزاف، راه ما كيشحاتش الشعر ودواء والله لا دواء. وصافي غادي نغير اللوك ان شاء الله يا ربي، وكنتمنى يعجبكم. المهم لاماش غادي نعمل لاماش دابا عام ما صبغت. اليوم غادي نصبغ ان شاء الله وغنشارك معكم وكنتمنى تعلموا لي ابوني. ومرحبا بناس جدادين وقدامي اللي عندي في القناه، مرحبا بكم كاملين. والله فريمون كنفرح بزاف بزاف ملي كنقرا التعاليق ديالكم، ملي كنشوف لي زابوني ديالكم جدادين، يعني بلا ما نقول لكم فرحه لا توصف. انا جبتوني جيت حدا الطاقه باش نصور لكم لا فيديو باش نبان لكم مزيان مزيان مزيان. المهم انا فيقت وفطرت المهم مديوش على هادي، نتوما عارفين اي مناسبه مهمه كيكون سبحان الله هذا. المهم ماشي مشكل، فيها خير. المهم انا غادي نبدا دابا نصبغ على مش، ما غنمشي لا للصالون لا حتى شي حاجه، كلشي غادي نعملو في الدار. ماشي انا غنعملو لي واحد السيده كتجي للدار كتعمل لي مش غزالين البنات، وماشي صراحه شي ثمن غالي، راه اي واحد يقدر يعملو. وصافي كنتمنى يعجبكم النهار ديال اليوم، ومنا ما جينا عندنا واحد الضياف غنشارك معكم الاجواء. ومهم هانتوما معايا في هذا النهار ديالي، كنبغيكم بزاف بزاف بزاف. يلا المهم كيف ما كتشوفوا هنايا بديت كنقطع شعري. صراحه انا ما كنتش غنقطعو، ولكن اللي عملت لها الماش قالت لي اوبليجي تقطع تنقص شويه، قالت لي باش تبدل ستيل شويه. قالت لي شحال وعندك طول؟ قلت لها تقريبا دابا شي 3 سنين. قالت لي خليك تبدل شويه ستيل ومنها يبان لك شعرك قوي، حيت الشعر طويل راه كيطيح الشعر بزاف، خاص الانسان ضروري يبقى يقطع منه شويه. وصافي كما كتشوفوا انا كنت هنا معصبه شويه حيت مخلوعه عندي كيجيني خايب، ولكن هو جاني واعر بزاف بزاف بزاف. واخيرا بديت كنصبغ هنايا كيف ما كتشوفوا، كنصبغ بشويه بشويه. كنت باقا صراحه مدوخه بالنعاس حيت كنت الله فقت وفقط ما كنت كنصبغ. ما ديوش على الروينه حيت كنصبح بكري. وصافي نتوما معايا.
كيف جديت كيجيكم بدلت بزاف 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 قولوا لي كيف جيتي شنو المهم هنايا كنرجعو عندنا الضياف صراحة مبديتش نصور لكم حيت هذيك بس ساليت انا وديكشي. المهم كنا كنتعشاو هنايا تعشينا بستيله بالدجاج غزاله كتحمقونا كناكل وكنوريكم راسي كناكل. عجبتني بزاف الله يديها الصحه ليها ولادها تبارك الله عليها. كما كتشوفوا كناكل زعما متاوله وكلاص وديك شمعد. ايوا هانتوما معايا في لا فيديو كنتمنى يكون عجبكم وخفيف على قلبكم اللي غيخديكم ليا. شكرا بزاف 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 بزاف. ويلي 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 مشات باسكو ناكلي ماما جات لذيذه البنات والله ما كرهت نتوما تكونوا معايا كاملين والله العظيم. هنايا جيت نصور لكم باستيلا جبرتهم تلاوها تبارك الله ماشي مشكل فيها خير. المهم هذا التبسيل ديالي والتبسيل كاين اللي كياكل في التبسيل كاين اللي كياكل تما وانا صافي كليت في التبسيل وصافي هادشي اللي كاين. المهم كيفاش جاني اللوك عجبكم؟ انا عارفه غتفاجئوا حيت انا ما كنتش متوقعه لي يجي بحال هكذا حيت فريمون قولوا لي الراي ديالكم واش جا معايا ولا لا. وشكرا لكم بزاف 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 وحبيت يعني نبدل اللوك معكم ومن تشوفوني وسبحان الله مزيان الانسان مره يتهلا في راسو يغير اللوك. وقطعت الشعر كما قلت لكم شوف كيف جاتني التقطيعه قطعته شويه مش بزاف شويه وصافي. وكنتمنى نكون خفيفه على قلبكم وانا كنبارطاجي معكم الحاجه اللي تعجبكم ان شاء الله. قولوا لي كيف جات في التعليقات عندكم تنساوني. وشكرا لكم بزاف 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 وانا بلا بكم والو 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 والو. I love you I love you I love you. وتهلاو لي بناتكم. هنايا عندكم سالت الفيديو صراحه كنسخى بكم والله ما كنسخى بكم ولكن هذا هو اليوتيوب ضروري خاصك تمشي نعمل لكم شي لايف. علاش لا تمشي نعمل شي لايف حيت انا في اللايف كنحشم دابا نعملو ان شاء الله ومنا نستافدوا من بعضياتنا اكثر واكثر. ومهم هنا نكون وصلنا لنهايه ديال الفيديو. شكرا لكم وتهلاو فاسكم باي باي عليكم وما تنساوش وابوني وبارطاجي اوكي. كنحماق عليكم بزاف. تصبح على خير تصبحوا على خير بسلامه. I love you. المهم الفيديو ديالي اليوم نهار الثاني. اليوم لقيتوني خارجه نقضي واحد الشهر انا وماما وخاي حسن لاباس. المهم قلت لكم غادي نخرج نقضي شي شغل انا غنوريكم فين غنمشي. جاتني عملت التبنيه حيت برد والله الا برد وصافي. وهانتوما معايا ان شاء الله تشوفوني فين غادي نسير. والله الا الصراحه كاينه حمولة مهمه جدا بالنسبه لي انا غنشاركها معكم قريبا ان شاء الله مور هذا الفيديو ان شاء الله. وكنتوحشكم والله الا كنتوحشكم وكنحاول يعني نبان عندكم في اليوتيوب ملي كتبان لي شي حاجه ولا مهمه كنبارطاجيها معكم وصافي. وهانتوما معايا تنوصل ان شاء الله. مامي كبيده بيزو انا مشيت على ما اش كتعاود كتفكر في شي حاجه ولا لا ما سي كتفكر فيا ولا كتفكر في محمد واحنا ماشي مغرب. ايوا واخا سويش عليكم. المهم احنا ماشي تلقيت عزيزه كتشوفوها مسكينه صدفه والله الا صدفه. شوف سبحان الله
التبيده ديالي. الله يخلي لكم جداواتكم ان شاء الله يا ربي. كيف بقيتي؟ شوياش بقيتي شويه ايش؟ الحمد لله. البارح مسكينه طاح لها السكر وانا اللي حسيت بيها. ثم عارفه السكر صعيب خايب ملي كيطيح لبنادم يقدر ما يحفظ يغيب ولا شي حاجه. هي كانت ناعسه مع ديك الجوج الليل، لا الاربعه الصباح. ايوا جديد واقيلا باه. انا اللي فطنت بيها وقلت لها باللي زعما ضروري خصك تاكل وديكشي السكر داخله مره مسكينه. ايوا اش غادي تعمل؟ الله يسمحنا هاخدي ساقينا كنتيوها تاكل دابا شويش. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم انا غادي نوصل ونبارطاج معكم ان شاء الله في غادي نوصل.